فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا سبحان الله. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. سبحان الله. سبحان سبحان الله. الله. سبحان الله. خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض ونتبوأ من الجنة حيث نشاء سبحان الله. سبحان الله. فنعم أجر العاملين سبحان الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين سبحان الله. سبحان الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش سبحان الله. سبحان الله. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. لا إله إلا الله سبحان الله. لا إله إلا الله سبحان الله. والله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله لا إله إلا
سبحان الله. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. وهذا البلد الأمين. لا إله إلا الله. سبحان الله. والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. سبحان الله. لا إله إلا الله. والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. سبح بحمد